تو عاجبك كلفتها لنا الخرجه، مهبطت لي سلايط وكتلات وكبده، فاش قام هذا الكل؟ هبط صحن كفتاجي. هكا تو هكا يعني عشاء رومانسي تحبني نهبط فيه صحن كفتاجي؟ وش بك انت مال مهبط الخيرات السبعة؟ تو انا نعبي ونعشعش في الركايب، وانت فاش تعبي؟ في راسك ملحمة. لا لا، شبيني ما عنديش الحق حتى انا نعبي ونعشعش مناطقي الانثوية؟ لا لا، عبي عبي، تو مازلت تفرح بيهم. بالله يا شيخ خلي اخلاقك سياحية ومعاملتك رومانسية، وكارك على عشاء هتا ونخلصوا انا. شنو يا حلوفة، عرفت كيفاش تقلبها القعدة بتاعنا للحب والرومانسية؟ تو يا شيخ بالله قل لي ما غير ما تحشم، مازلت تحبني وتعشقني؟ نحبك ونعشقك برك انا، انت الحب كله والحب الاول والاخير. مالك انا نموت يا شيخ، ايش يصير فيك؟ ايش يصير فيا؟ تي بالحرام نهبل. يعني ما تعرسش وتاخو مراه من بعدي؟ هكاك ما تعرفيش على المهبول ايش يعمل. الو.